بس رح تقولي لي شو بكي؟ انت واحد مجنون. ليه عم تحكي معي هيك؟ انت ما بقى فارس اللي انا حبيته. تسلم شو بك انت، شي براسك فارس؟ شو جنات؟ تصرف بطريقة حضارية وقف وقفة رجال محترم. أنا محترم غصبا عنك. صاير لك سمية؟ شو جنيتي؟ أنا ما بالي فيك أصلاً. بلا لف ودوران، شو عم تجربي تقولي؟ أنا ما بقى أحبك. الجزء الثاني من ما فيي. بعد عني وما بقى بدي أشوفك مرة تانية. اللي عم تحكيه هيدا مستحيل، ومستحيل أنا أعمل اللي أنت عم تقوله. يومياً ما عدا الخميس والسبت بعد الأخبار على MTV.